الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن هذا المنطلق إخوة الإيمان، فإن التسامح والتراحم من علامة الإيمان والعمل الصالح. إذا كان الإنسان يقول أنا نؤمن بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا، يسمع في هذه اللحظة ويتسامح في هذه اللحظة ويعفو في هذه اللحظة بشهادة القرآن الكريم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، أي مودة ومحبة في قلوب أوليائه. ولولا فضل هذه المودة والمحبة ما قال جل شأنه لعبده ورسوله: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. إخوة الإسلام، لو نظرنا إلى حالة العرب قبل الإسلام لم تجمعهم كلمة العرب، ولم تجمعهم رابطة النسب، ولم تجمعهم رابطة الوطن، فكانوا يتشاجرون ويتقاتلون من أجل شربة ماء أو عشبة في صحراء أو بيت من الشعر أو شبر من الأرض. ولكن رابطة الإسلام هي التي جمعتهم، هي التي وحدتهم، هي التي جعلتهم كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا، لا انشقاق فيه ولا تصدع ولا اعوجاج، كما مثلهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجسد الواحد: إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. إخوة الإيمان، فإذا نشب نزاع أو حدث شيء كهذا فعلينا بقوانين الإخاء التي جاء ذكرها في القرآن الكريم. ماذا قال؟ إنما المؤمنون إخوة. وبعد هذه الأخوة ماذا قال؟ فأصلحوا بين أخويكم لعلكم ترحمون. المسلمون جميعا تتكافى دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم وهم يد واحدة على من سواهم. هذه الأخوة أخوة الإسلام. الإسلام هو الدين العام الذي بعث الله به نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، بعث الله به نبيه محمد توثق عنده الأخوة الحقة التي جاء ذكرها في قوله جل وعلا: يا أيها الناس
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالتعارف لا التناقض، فالتراحم لا التباغض. وقد تطرأ بعض العوائق تمنع هذا التعارف الواجب من الماضي في مجراه، أو ربما يكون اختلاف في فهم الحق وتحديد الخير. والرسول عليه الصلاة والسلام علم هذه الأمة: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، تجدوه إنه الغفور الرحيم.